السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا، أما بعد. أساتذتنا الأجلة ومعاشر الأحبة، موضوعي في هذه الحفلة المباركة: من هم أهل السنة والجماعة؟ معاشر المسلمين، لا شك في هذا أن السعادة في الدنيا والآخرة منوطة باتباع الكتاب والسنة على طريقة أهل السنة والجماعة. فطريق أهل السنة والجماعة هو الطريق الذي يلزم كل مسلم اتباعه، فقد قال الله سبحانه وتعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. ولهذا كان سلفنا يقولون: الاعتصام بالسنة نجاة. قال الإمام مالك رحمه الله: السنة سفينة نوح، من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق. والحمد لله، فقد ركب الصحابة هذه السفينة وأمروا الأمة جميعا بركوبها، فنقلوا إلينا السنة وبلغوها لنا، فلم يبق عذر لأحد في مخالفة طريقهم. معاشر المسلمين، هناك سؤال: من هم أهل السنة والجماعة؟ والجواب على هذا: أهل السنة والجماعة هم الذين يتبعون الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح من الصحابة والتابعين وتابعيهم، وهم الذين يلتزمون بالاعتدال والوسطية في فهم الدين، ويعتمدون على الأدلة الشرعية الثابتة من الكتاب والسنة، ويبتعدون عن الفرق الضالة والمذاهب المنحرفة. أيها الجمع المبارك، مذهب أهل السنة والجماعة هو مذهب الصحابة، ليس مذهبا حادثا ولا فكرا بشريا. قال الإمام ابن تيمية رحمه الله: مذهب أهل السنة والجماعة مذهب قديم معروف قبل أن يخلق الله أبا حنيفة ومالك وشافعي وأحمد، فإنه مذهب الصحابة الذين تلقوه عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وقال أيضا: أهل السنة والجماعة هم سلف الأمة وأئمتها ومن تبعهم بإحسان. أيها الجمع المبارك، أهل السنة والجماعة هم أهل الحق، كما قال تعالى: ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. وأهل السنة والجماعة هم أهل الاتباع التام لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وأهل السنة متفقون على أن كل أحد يؤخذ من قوله ويترك إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اكتب فوالذي نفسي بيده ما يخرج منه إلا حق. رواه أبو داود من إسناد صحيح. وأهل السنة والجماعة هم المعتنون بالحديث المختصون بالحرص على الأسانيد. قال الإمام ابن تيمية رحمه الله: الإسناد من خصائص هذه الأمة، وهو من خصائص الإسلام، ثم هو في الإسلام من خصائص أهل السنة. معاشر المسلمين، أهل السنة والجماعة هم الذين يردون ما تنازعوا فيه إلى الكتاب والسنة. وأهل السنة والجماعة لا يعارضون النصوص بما يناقضها من معقول أو قياس أو رأي، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته. معاشر الأحبة، أهل السنة والجماعة هم الذين لا يخرجون عن الإجماع الثابت في المسائل العلمية والعملية، هم الذين لا يقاتلون في فتنة، هم الذين لا يغفلون عن مراعاة المصالح والمفاسد، هم الذين حفظ الله بهم الدين، هم الذين يهتمون بالعلم والعمل، من عمل بما علم أورثه الله علم ما لم يعلم. وأهل السنة والجماعة هم الذين يعتقدون أن التكفير والتفسيق حق لله، فلا يكفرون ولا يفسقون إلا ما يستحق ذلك، ليس لهم هوى في ذلك. وأهل السنة والجماعة هم القائمون بالولاء والبراء من غير إفراط ولا تفريط. هؤلاء الذين قال عنهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم: إن هذه الملة ستفترق على 73، 72 في النار وواحدة في الجنة وهي الجماعة. خلاصة القول:
قال الإمام مالك رحمه الله: لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. اسمع يا أخي الحبيب، يقول الشاعر: أسلك سبل الهدى ولا يضرك قلة السالكين، وتجنب سبل الضلالة ولا يغرك كثرة الهالكين. أخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى: اللهم اجعلنا من طائفة المنصورة. وأسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى: اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين ثم آمين، وما علينا إلا البلاغ المبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الرحمن.